عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، شرفتوني وانستوني. شكرا على التفاعل نتاعكم البارح على الفكرة جديدة. ان شاء الله تكونوا استفدتوا. انا vraiment نتمنى انكم تستفادوا الناس الكل. اليوم عندنا فكرة مشروع صغير، نجم يكون مش مكلف العباد، نجم يكون مكلف. انا باش نحاول نعمله لكم معناتها بطريقة recette de base، وانتم bien sûr من بعد تبدلوا شنو تحبوا انتم. انا شو نوريكم كيفاش طريقة التزيين، طريقة التقديم. ديما كيما قلنا نحطوا ال produit نتاعنا en valeur. اليوم باش نعملوا كيما تشوفوا البسيسه جارز. بسيسه جارز في حله جديدة. البسيسه كيما الزرير، فما عباد تحتفل معناتها وقت الولد صغير يعملوا زرير. كيما نعطيو قيمة للزرير نعطيو قيمة للبسيسه بتاعنا. نجمو ندخلوها في les brunchs، نجمو تبيعوها لعباد عندها salons de thé اللي يعيشوا لبرا زاده كيف كيف ينجمو يعملوا بها un projet طيارة على الاخر. اليوم باش نعطيكم l'astuce نتاعي، وهي ذي راي first معناتها بسيسه à ma manière، طريقه جديدة باش نقدها معاكم اليوم باش تشوفوا طريقه تقديم مختلفة جملة واحده. OK، نبداو ب les ingrédients تاعنا. باش نحكيو شوية على البسيسه. هذه بسيسه انا محضرتها، تنهبط لكم ال recette من بعد وقت نهبط الفيديو نكتب لكم les détails de recette si vous êtes intéressés aussi. علاش انا قلت ما نعطيكمش la recette de بسيسه، معناتها ما نكملش ال démarche الكل، على خاطر انا عندي عباد نتعامل معاهم في البسيسه، يعني نشري بسيسه من عندها حاضره امورها واضحة. déjà انت هنا كي تشري بسيسه حاضره وتخدم ال préparation هذه، déjà انت تكون رابحه. ما تحاولش انك تخدم de A jusqu'à Z، هكاك تستنفع غيرك، هو اللي يخدم في البسيسه يستنفع وانت زاده تستنفع. نحاولوا ديما نبارتاجيو الخدمة نتاعنا، ما ناخذوش نحنا كل شيء، نحاولوا ديما نبارتاجيو الخدمة نتاعنا. يعني واحدة تخدم ال base والاخرى تكمل produit fini. OK، باش تسهل عليكم وانتم تكونوا efficaces في الحاجة نتاعكم. OK، توا باش نشوفوا les ingrédients. انا باش نعطيكم deux recettes différentes، راهي بسيسه بحله جديده. ال traditionnelle على راسي وعيني، وهذه زاد تنجموا تاخذوا منها traditionnelle، تنجموا تضيفوا كيما تحبوا نتوما، mais هذه بطريقة جديدة تنجموا تبيعوها ب façon moderne. OK، ما نقعدوش ديما بالشكل الاصلي محطوطة في صحفه ولا حاجة، non، اليوم باش نعملوه بشكل جديد. اول حاجة نسحقوا بسيسه، عندنا زوزه، عندنا pistache، عندنا هنا tartinade de chocolat، تنجموا تستعملوا نوتيلا، تنجموا تستعملوا سعيد، اللي تحبوا نتوما. OK، انا عندي في الدار لينت هذايا noisettes مرحيه، pâte noisette، هذه سر البنه نتاع البسيسه. عندنا كاكاو، عندنا سكر محور، وعندنا لوتوس، وعندنا اوريو. باش نوريكم طريقه مختلفه. OK، باهي، توا ناخذ البسيسه نتاعنا هنا باش نحاول نوزن لكم باش تجو معناتها باش تشوفوا نتوما بالضبط. OK، البسيسه راهي ديما اذا باش تبيعوها، يعني باش تبيعوها des jars وكل شيء، يلزمها تقعد يعني ما تحطش فيها الماء. OK، juste تتقد بالزيت زيتونه، تتبسس بالزيت زيتونه. ناخذو البسيسه نتاعي مغربله. انا راني باش نعمل des petites quantités على خاطر باش نقسمهم. OK، مانيش نعمل grande quantité، ما نستحقش ياسر. OK، juste انا ليكم انتم الفيديو نتاعي. باش ناخذ سكر محاور توا. تنجموا تستعملوا سكر عادي aussi. الجماعة عندها مشكلة diabétique ولا keto، normalement keto ظهر لي non ما نجموش يستعملوها اصلا البسيسه، ما نجموش ياكلوها. نعمل لكم المرة الجاية بسيسه كيتونيه. OK، تعوضوا بدبس التمر اللي عندهم السكر. OK، خاطر هذه ما فيش يعني بدون سكر او محاليات اضافية، يعني juste naturel c'est تمر. OK، والا تعملوا بالعسل. نحاول هنا نعمل 25 غرام. bon الحقيقة نحب sucré شوية. OK، هذه البسيسه هذه ياكلوها الصغار. اذا صغار نتاعك ما تحبش تاكل البسيسه، عليكم بالبسيسه هذه طيارة على الاخر وباش يعشقوه. ومغرفه كاكاو مش برشا. OK، مش ما تجيكمش مرة. خلطوا les ingrédients secs هذوما تاعنا هكايا، خلطوهم بالقدي بالقدي بالقدي. كملت خلطت الكاكاو بالسكر المحور بالبسيسه متاعي، يعني juste سامحوني، ساعة انتم ما تحسوش بال coupure، mais ساعات ال bébé يبكي، نمشي حسلو تفقدوا به. توا باش نزيدو زيت زيتونه. à propos، انا راهو يعيشوا برا ولا في تونس، ما نعرفش في تونس يبيعوه ولا، mais Terra Delyssa vraiment top top top، déjà best olive oil in the world، يعني احسن زيت في العالم. ولا عنده زيت في الدار bien sûr نتاعو، فما حتى مشكل، بالعكس. به، ناخو مغرفتين هكا هنا باش نخلط بيهم زيت. OK، نجمو تعملوا زاده شوكولا عاديه اذا تحبها، ما تكلفلكش. OK، mais انا vraiment نحب البنه زاده، مش فايده كان تعمل شوكولاته، زاده aussi تبدا البنه بنينه برشا. باش نزيدها المكون السري نتاعي اللي هو la pâte noisette، juste ناخذو مغرفه هكا. OK، راني نعطي فيكم في les bons goûts، في la bonne combinaison، يعني vraiment من غير ما تقعدوا ولا تقراوهم الحكاية هذه ولا حتى شيء، ساهلين على الاخر. خلطوا هكا، بعد نزيدو زيت زيتونه. OK، نزيدو زيت زيتونه على حسب ال quantité نتاعنا. OK، انا ديما نزيد ونشوف si ناقصه ولا. à propos، انا العصيد، قلت العصيد، ان شاء الله نعمل لكم recette العصيده نتاع البوفريوه ولا نتاع الزقوقو، ما نعرفش، مازلت مانيش normalement باش نعمل عصيده كيتو. جماعه، شوف كيفاش تولي liquide. OK، كيما قلت لكم البسيسه راني ما نعملها crémeuse. OK، ما نعملهاش تبدا يابسة والا جاريه. OK، نعملها crémeuse تولي كيما العصيده، كيما العصيده c'est ça، كيما الدانات، كيما حاجة هكاك. OK، صب هكا. si t'as besoin باش تزيد شوية زيت زيتونه، فما حتى مشكل، تزيد على روحك. voilà، شوفوا ال texture نتاعها كيفاش. كيما قلت لكم انا راني نعملها crémeuse. OK، ما نعملوهاش راسه، ما تجيش بنينه برشا. OK، بعد باش نزيدها noisette كعب. نجموش نعملو بسيسه من غير فاكهه، والله غالب انا ما نجمش ما نشخشخش الحاجة نتاع ال clientèle نتاعي. OK، بسم الله. voilà، هذه الصغيرات ياكلوها، وفما برشا كان باش يذوقوها ما يعرفوش اللي هي بسيسه اصلا. OK، شوفوا كيما نوتيلا بال noisette، تنجموا vraiment تاكلوها للصغار الصباح من غير ما يفيقوا بحتى شيء. و aussi لل bio حاجة شيك على الاخر ومزيانه وبنينه. توا نتعداو للثانيه. بي juste هنا حطيت البسيسه مع السكر. توا كالعادة باش نزيد spéculoos بنين برشا، راهو ال goût نتاعو surtout goût biscuit، يتفي ال goût تاع الحمص وكل الحكاية هذيك. OK، كالعادة ناخذ صحفه. voilà، spéculoos en pâte. OK، هكا. راي كيما قلت لكم، راي بالماء ما تصبرش. OK، اذا باش تعملها بالماء تاكلها في نهارها max، OK، نهارين، sinon تقراص. mais هذه نتاع حاجة انك باش تبيعها، ماذا بينا نخدمو ديما حاجة على قاعدة بزيت زيتونه، بالزيت normal راهي ما تجيش بنينه زاده برشا. اللي يحب يعمل زيت نباتي ما يقلقش. OK، ما نفرضش عليكم، فما شكون يعملها بالزبده، mais ديما نعاودوا اللي نحن حاجتنا به انها باش تقعد اكثر وتعيش اكثر. OK، تقعد شهر حتى هكا في les emballages نتاعها. OK، خلطوها هذيا. voilà، كملت حركتها، c'est bon. شوفوا محلاها، شوفوا les couleurs différentes. OK، نجم تفيق بعد هنا. اما ما نحكي لكمش على البنه نتاع spéculoos، حاجة روعه روعه روعه. texture كتبن c'est vraiment حاجة autrement، ok، c'est un pot énergétique. هذه كي تعمل ولدك كل يوم الصباح هكايا، تشوف كيفاش نحطهم les jars صغار ولا باش نحط لكم style تنفاس كيما تحبوا نتوما، ok. توا باش نعملوا troisième اللي هو بال l'Oreo. c'est un goût جديد، ok، تنجموا ما تعملوش كيما تحبوا نتوما. انا باش نعطيكم افكار وانتم تختاروا بعد الفكرة اللي تساعدكم نتوما. هنا حطيت ال Oreo، بديت نهرس فيه. voilà، لين يولينا بودر هكا، حتى نخليو فيه حاجة granulée. بالعكس بنين برشا زاده و goût بنين بنين. كالعادة وزنت البسيسه مع السكر، وتوا باش نزيد ال Oreo. ال quantité نتاع l'Oreo نتاع spéculoos وكل هذوما حسب الذوق نتاعكم نتوما، ok، ما فيش قاعدة بالضبط بالضبط، حسب انت قداش تحب برشا، تحب juste تعطي goût صغير. انا الحقيقة نحب ال goût ديما prononcé باش تظهر انت حطيتك الحاجة هذيك فيه، ok. وراو les combinaisons كلها واو واو واو، ok. راني ما نعطيكمش حاجة انا مانيش مجربه، سامحوني ساعات تسمعوا عيطة صغيرة، ذيك ولدي فرحان بصوته، عرفت، مازال خارج في مخارج الحروف. باهي، c'est bon هكا. بعد نزيدو ونشوفو ديما زيت selon. اغزرو spéculoos كيفاش، c'est vraiment une crème، ok، باش تجيكم lisse، ما نعملوهاش حرشه، تبدا بالسكر العادي تجينا حرشه، ok، sucre glace تجينا خير. كيما قلت لكم تنجموا تبدلوا بالعسل كيما تحبوا نتوما، الامر يرجع لكم. و les couleurs باش تكون différentes، تنجموا تعملوها معناتها ملونة ال jar، تنجموا تعملوها goût واحد، les combinaisons تركب على بعض، شوكولاتة و spéculoos و Oreo presque كلهم من نفس العيله، يعني نجموا يركبوا facilement، ok. نخلط هذه بيدي كهو. voilà، كملت خلطتها. هنا تظهركم فاتحة في الكاميرا، mais هي لونها كي اكحل، ok، مش كيما هكاك gris على الاخر ظهر في وسط الكاميرا. خلطتهم توا ثلاثه، و bien sûr قلت العسيد، لا اله الا الله، البسيسه العادية تعرفوها هذيك بالفاكهه عاديه، يعني juste تخلط زيت زيتونه وفاكهه. يعني juste هنا علمتكم كيفاش ال texture لازمها تكون، ok، ما نعملوهاش يابسة وما نعملوهاش جاريه، mais يلزمها تبدا crémeuse باش تجيكم بنينه وتبدا في الفم هكا ذوب ذوبين، ok. توا خلينا نمسح ال surface نتاعي ونجيو باش نعملو décoration. باهي، توا باش نجيو mes chers لل décoration، باش نوريكم طريقه مختلفة شويه، كيما قلت لكم مختلفة شوية على المألوف نتاع البسيسه. شوفوا هنا جبت لكم des stickers، it's a girl ولا it's a boy، ça dépend انت وشنو. فما des jars كبار وفما هذوما صغيرات، هذوما صغيرات يتباعوا individuel نتاع نفاس، ok. باهي، ناخو jar الاولى puisque نحنا عندنا ثلاثة انواع. انا اخترت المغيرفه هذه خاطر هي vraiment صغيرة واللي تهز لي خير، ok. فما تنجم تعبي بال poche، كيما فما قمع، ما نعرفش الصغار فما ولا، انا الكبير عندي، ok. les jarres الكبار عندي نخدم بيهم. هذه نتاع شكون يحب يذوق dégustation صغيرة، هذيك ب spéculoos puisque صغيرونه على الاخر. شرا تجي فيها كعبه ال noix، juste نحطو كعبه noix هكا OK، ومن بعد نغطيو الكيكه نتاعنا، نسكرها بركدي. C'est bon سكرتها c'est bon. هني نجمو تزيدو des fétiches هكايا de style هكايا، والا tout simplement تاخو stickers هكا تحط it's a girl يعني OK، puisque هنا انا ما عنديش jars لونهم مقطعهم، désolée راه ال reflet هذاك علاش ما نجمش نغطي باش نوريكم. OK هكا voilà it's a girl هكا تحفونه على الاخر ومزيانه وصغيره وكل شيء. هنا كملت عبيت الاوريو هكا، وكملت عبيت الشوكولا. الاوريو tout simplement باش نزيد عليها كعيبه اوريو صغيرونين هكا، باش ناخذ شطر OK voilà. Pour chocolat juste باش نزيد عليها شوية noisettes، خاطر vraiment معناتها les jars هذوما صغيرونين برشا وما يسحقوش برشا décoration OK، يعني juste décoration صغيرة. صحيتي. Voilà كملت لصقت فيهم it's girl OK، كيما قلت لكم تختاروا انتم تحبوا it's girl ولا it's boy كيما تحبوا انتم OK. حطهم هكا. معاهم هكا تبدا مغيرفات صغار. ها هنا هذوما les petits ramequins، les petites jars de بسيسه. توا نمشيو للكبير. هنا كيما تشوفوا للكبار حطيت ال couche الاولى بسيسه شوكولا، الثانية spéculoos، الثالثة باش نعمل اوريو، تو بالله كي تشوفوها هكا تقولوا بسيسه؟ Est-ce que تقولوا بسيسه؟ Impossible تكونوا بسيسه. تنجموا تعملوا تنقصوا من les quantités OK كيما تحبوا نتوما OK، معناتها juste تعملوا des couches صغار هكا ورا بعضهم. Vraiment عندكم ال choix انكم تعملوا كل شيء. هنا juste باش نزين pistache هكا من فوق. OK شوفوا محليه ال jarre نتاعنا مزيان على الاخر وتحفون وبنين وفازات الدنيا و autrement، وبطريقة كما قلت لكم ديما نعملوا طرق جديدة، ما نعملوش نفس الطرق نتاع العادة. حطوا هكا OK voilà. كملت عبيتهم هذوما. شوفوا هذيا بلوطه اوريو، من بعد حطينا شوكولا، من بعد عملنا spéculoos. حسيلو كي تشوفوها ما تقولوش impossible تقولوا اللي هي بسيسه، و impossible يجي البالو اللي باش ياكل اللي هي بسيسه OK. توا juste باش نزين من فوق هكا ب noisettes spéculoos OK. وما تخافوش عليها راهي تقعد لكم برشا، كما قلت لكم تقعد لكم شهر هكاكا، يعني تقعد لكم à vie OK. ونزيدو نزينوه هكي ال jarre هذه بشوية هكا لوز كيما يا خويا. نشخشخو الحاجة نتاعنا، نختارو كعبات مزيانه. ال client en fin de compte c'est un roi OK، يعني ال client بتاعنا هو كل شيء، لازمنا نفرحو بيه، نعطيوه service باهي، نزينولو بالكدا، هذيك هي خدمتنا OK. Voilà توا باش ناخذ juste نزيد des stickers اللي في تونس ينجموا يعملوهم OK، يعني تمشي l'infographiste ولا حاجة. يعمل لك des stickers اسمهم fait à la main avec amour. Vous pouvez تحطهم هنا والا تحطهم فوق هذه، mais انا puisque هذه باش نزينها، OK. يعني نعطيكم انا طرق عده وانتم تختاروا اللي تحبوا عليه انتم، OK. Voilà. من بعد انتم باش نوريكم انا un modèle، mais مش نسكر خاطر نصورهم لكم بعد من داخل، OK. يعني هكا ناخذ هذا هكايا، OK. باش نسكرها على خاطركم باش نوريكم الزينة للاخر. ناخذ fil doré، كان عندكم لاستيك تشدوا بيه من الاول ça sera mieux، OK. كما قلت لكم ديما نخليو الحاجة عندها ال charme نتاعها. انا راني ما نجمش normalement نربط وحدي مش نحاول مانيش نجم، mais voilà هاكا le principe. تو بعد نصورلكم كيفاش نربطها، OK. Juste تاخذوا jute هذايا وهكايا وتربطوا بهذايا، OK. تولي présentable ومزيانه برشا. هذوما les jarres نتاعنا حضروا. هنا شوفوا خدمتنا مزيانه. هذوما هذه البسيسه العزيزة الغالية المدله. هذه si عندكم نفاس ولا حاجة تحبوا تعملوا فازة لل clientes نتاعكم، تبدلوا style شوية. وهذه en cas où تحبوا تبيعوهم كبار. بالنسبة ل les coûts برشا يبعثوا لي يقولوا لي مروه ال coût، انا ما نجمش نعطيكم ال coût puisque انا في كندا. نتوما جماعة تونس وكل شيء احسبوا ال coût نتاعكم، يعني احسب قداش صرفت وزيد عليهم les charges وكل شيء، وحدد السوم نتاع البيوع نتاعك. Généralement ساعات تخدم selon le marché شنو يبيع، ما تنجمش انت تبيع باغلى برشا والا بارخص برشا. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. سامحوني كليت الكلام. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. كما قلت لكم هذه تقعد لكم شهر على الاقل مخلطه هكا، ما جرى حتى شيء. Les produits اللي فيها ne sont pas périssables، حتى حاجة ما تفسد، OK. تخليوها وكهو صحة باش فيكم، تجي لمجه، تجي للبيوع، تجي للنفاس، تجي لبرشا حاجات. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. نستنى كالعادة الجامات والتعليقات المزيانه، وكالعادة اليوم زاد مصوره في البرد، نحب برشا التعليقات. ويعطيكم الف صحة وبسلامه، à la prochaine ان شاء الله.